وصفة اليوم هي كعك الغرب الجزائري بمقادير مضبوطة. حطيت هنا كاس إلا ربع تاع حليب دافي، كاس إلا ربع تاع سكر، كاس إلا ربع تاع الماء دافي. نضيف لهم ملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز. نخلط المكونات، نخليهم يتفاعلوا حوالي 5 دقائق، ومن بعد غادي نضيف لهم مبشور تاع الليمون وحبة حلاوة وزريعة البسباس كما راكم تشوفوا بعد ما غسلتهم، ونزيد لهم نص كاس تاع الزيت، حبة تاع البيض، ونزيد كاس تاع الفرينة وكيس تاع خميرة الحلويات، ونخلطوا كاع المكونات ونضيف الفرينة حوالي 5 كيسان ناقص ملعقة كبيرة تاع الفرينة. نجمع العجينة تاعي ونشكل أو نخليها ترتاح المرة الأولى، والمرة الثانية تاني ترتاح مرتين كما راكم تشوفوا. عجنتها شوية فوق سطح العمل وغطيتها وخليتها حتى يتضاعف الحجم تاعها، ونشكل الكعكة تاعي وندخلها الفرن يطيب. ونتمنى تكون عجبتكم الوصفة، مع السلامة.